عسلامة، جيتكم اليوم بال recette متاع ال pâté التونسي، أبن حاجة في الدنيا و surtout ساهل ماهل. أول حاجة صمت 3 كعبات عظم وربيتهم، حطيت عليهم ملح فلفل أكحل، زدت عليهم 100 غرام جبن، تن، معدنوس، تحطوا الكمية اللي تحبوا عليها، وهذيك هي الحكاية. بالنسبة للكعبة الأولى حطيت هريسة من اللوطة، كالهريسة البنينة اللي عملتها في الدار وتلقاو ال recette على ال chaîne متاعي. حطيت الحشو وتو باش نقصها كيكة شرايح شرايح خاطر نحب نعملها كي ضفيرة. بالنسبة للحشو تنجموا تزيدوا كبار ولا زيتون كيما تحبوا. باهي، باش نسكرها بشوية بشوية كيكة، دهنتها بالحليب وعملت عليها سينوج ودخلتها لل four. بالنسبة للثانية باش نقص دور دورة كيكة، نحط الحشو في الوسط ونسكرها. المهم نسكروها مليح مليح باش كي ندخلوها لل four وتتنفخ الكعبات ما يبعدوليش على بعضهم. هذه هي الحكاية، ندهنهم بالحليب كيف كيف شوية سينوج وندخلهم لل four. هذم الكعبات حضروا، تنساوش تعملوا abonner يوصلكم جديد الكل، وصحة وبشفاء.